Want your love. Se dashnin time garant e ke. A din sa jam tu e ndjej. Për ty sa herë jam ndej. Andiamo. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ يا رب تكونوا بالف خير. رجعت لكم اليوم فيديو جديد على قناة حمودي ام اي، فيديو ربح بطاقة جوجل بلاي بكل سهولة. قبل لا اشرح لكم من التطبيق اللي اليوم جايبه لكم، حبيت اوضح مسألة بخصوص تطبيق اسمه ايرن موني اللي سبق وان شرحت لكم عنه بالقناة. البعض كان يعلقني يقول لي ان التطبيق ما يفتح والتطبيق غير صادق، فأنا تواصلت بعد ما تواصلت ويا مطورة البرنامج، فحتى التطبيق يمي أنا أيضا وقف، والتطبيق كان مجرد صيانة. إذا كان عندك التطبيق راح يطلب منك تحديث، وهو يمكن من البارحة التطبيق حدث، راح يطلب من عندك تحديث التطبيق، فأنت حدث التطبيق من جوجل بلاي ومباشرة ورا ما راح تحدثه راح يفتح عندك. ومثل ما تشوف أنا حدثت التطبيق، فقبل كان يطلع عندكم هالواجهة فقط بالسبليس وايت، فحاليا لا، ما راح يطلع هاي الواجهة. بعد ما حدث التطبيق راح يفتح التطبيق، مجرد كان اكو صيانة بالتطبيق فصلحها مطور التطبيق، ومثل ما تشوفون التطبيق فتح قدام عينكم وماكو اي شي ولا توقف ولا اي شي. فرابط التطبيق، رابط الشرح مع التطبيق راح اتركه لكم بالوصف، واتمنى تدخلوا الفيديو وتشاهدوا اللي ما شاف الفيديو، وايضا كود اللي حاله لا تنسون نضيفه يمكم، هذا هو. فخلونا اليوم اشرح لكم عن التطبيق اللي انا جايبه لكم. قبل لا نبدي بالشرح اتمنى تشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات، وايضا لا تنسون اللايك ومشاركة الفيديو. فخلونا ندخل التطبيق ونقول بسم الله. مثل ما تشوفون شباب، هاي هي واجهة التطبيق اللي اليوم راح اشرح لكم عنها، تطبيق ربح بطاقة جوجل بلاي. مثل ما تشوفون هاي هي الواجهة مال التطبيق. قبل لا ندخل الواجهة نشوف ايش قد بطاقة السحب. مثل ما تشوفون عندنا gift card، وعندنا باي بال، وعندنا جوجل بلاي، وعندنا ايتونز، وعندنا بطاقة ستيم، وعندنا اكس بوكس وبلاي ستيشن. فاحنا موضوعنا عن بطاقة جوجل بلاي. بطاقة جوجل بلاي تحتاج 13600 نقطة، فالبعض راح يعتبر هذا عدد هواي ويقول بعد ما اقدر اجمعه وراح اتعب. فيا صديقي، إن هذا التطبيق اولا قليل من العرب يعرفونه، تطبيق خاص بس بالاجانب، وتطبيق مضمون 100%، وتطبيق يدفع. فانت اذا تتعب التطبيق فتأكد ان تعبك ما يروح ببلاش، وانت تتعب على شيء انه تعبك يبقى الك. انما استخدمت غير تطبيق اذا مثل 10000 نقطة او 8 نقاط او شيء، فما راح تحصل شيء، لان تعبك كله راح يروح ببلاش. فخلونا نشرح ان التطبيق، عندنا هنا الحصول على العملات، وعندنا هنا استرداد القيمة. فاحنا خلونا نجي على الحصول على العملات. مثل ما تشوفونها كل يوم تدخل عليها ينطيك 5 أو 10 أو حسب التطبيق ينطيك ايقونات كوين، وهاي مثل ما تشوفها هاي هنا هي الكوين. استرداد القيمة هاي خلوها ما نحتاجها هسه حاليا. مثل هي نفس مال بطاقة جوجل بلاي. عندنا هنا محرر الاختبار، هاي مثل ما تشوفوها. ندخل عليها. مثل ما تشوفون هنا تطبيقات والعاب تنزلها او تضغط عليها نجوم وراح تحصل على نقاط. هاي تطبيقات وهاي العاب وهاي متميز. وعندنا ايضا دولاب الحظ، هذا اللي تشوفونه، هذا هو اللي يجيب لك اكبر عدد من النقاط بكل سهولة. هذا مثل ما تشوفونه، هذا بعد ما راح نضغط عليه راح يطلع لنا هذا السبين، هذا مثل ما تشوفونه راح نضغط عليه. بعد ما نضغط عليه ينطيك نقاط مثلا 3 او غيرها. مثل ما تشوفون اكو هنا 1 دولار، يعني احتمال من نصيبك يطلع لك 1 دولار وينقص عندك عدد النقاط. فاذا جيت ضغطت مرة ثانية دقيقة، راح يطلع لك هنا وقت مثلا 4 دقائق او 5 او اكثر. انت ما راح تضغط، راح يطلع لك هاي الواجهة، يعني ياخذ منك نقطة واحدة وتفر السبين مرة ثانية. فانت اضغط على النقطة 1 وراح يطلع لك ايضا مثل ما تشوفون قدامكم طريقة كلش سهلة. وراح نضغط ايضا، تضغط على السبين وتنقص منك نقطة وراح يطلع لك عدد من السبينات. مثل ما تشوفوها 3 4 5 $1 او الى اخره. فشوفون طلع 3. تمام، هذا عن موضوع ال spin. عندنا هنا عروض خاصة، المال مجانا، هاي مثل ما تشوفوها راح ندخل عليها حاليا. هنا يطلع لك هواي عروض، مثلا تطبيقات الربح من الانترنت او غيرها وغيرها، فما راح تستفاد منها شيء، فما راح نفتحها اصلا. وعندنا هنا فايبر ديسك، هاي عروض السي بي اي مثل ما تشوفوها. هنا يطلب منك شغلات، مثلا هاي كومبليت كويك اكشن، يعني اكمل اللعبة، ينطيك 119 نقطة. وعندنا هواي عروض مثل ما تشوفوها، هذا العرض فعلا فخامة، 5965 نقطة. فإحنا راح ننزل، مثل ما تشوفون اكو هواي عروض موجودة بهذا التطبيق تقدر تجمع منها نقاط. فهاي بالنسبة لعروض السي بي ان. فعندنا ايضا قال هنا get free coin now، نضغط عليها، راح تطلع لنا عروض مثل ما تشوفوها. هاي العروض، هاي ايضا عروض، هاي مو بس فقط للكوين، هاي عروض ثانية مختصة بالتايب جوي تيسك سنتر. عندنا مثل ما تشوفون كل بطاقة لها عروض خاصة هنا. وهنا أيضا عندنا مشاركة عبر الفيسبوك، 20 نقطة، والانستغرام 20، وتتبع فيسبوك تبع المهمة يعطيك 2، وجوجل تبع المهمة، انستغرام، ومثل ما تشوفون هنا إضافة ألعاب أو غيرها. عندنا الشيء الأهم، عندنا كود الدعوة هذا اللي تشوفونه، هذا الكود ضيفوه يمكم، كود الدعوة تحصلون على 5 عملات، أنت تحصل على 5 عملات، وأيضا تحصل على 30% من النقاط اللي أنا أجمعها. مثلا إذا أنت هسه ضفت هذا الكود يمك، أولا راح تاخذ 5 نقاط، وبعدها مثلا أنا وصلت، 9000 نقطة، أنت راح تاخذ 30، 9000 راح تاخذ مثلا 3000 نقطة، يعني تاخذ 30%. عرفت شلون؟ 30 يعني 28000 نقطة، يعني هيك تقريبا، يعني 30% من العدد النقاط اللي أنا أجمعه. عرفت شلون؟ وهنا تيجي المشاركة تحصل على أكثر من 100 النقاط الفورية، يعني أيضا هم يعطيك 100 نقطة. فهذا الكود راح أتركه لكم بالوصف، أتمنى تضيفونه يمكم، ضيفوا هذا الكود حتى أنتم تستفادون وأنا أيضا أستفاد. ضيفوا هذا الكود يمكم حتى تستفادون من النقاط. أيضا راح نجي لهنا، طبعا أنا ثاني اختيار، هو ما راح يطلع لكم لأن أنا أخاف البريد مالتي، ثاني اختيار هنا يطلب منك البريد الإلكتروني. هنا خلي بريد إلكتروني صالح، مستخدم وليس غير مستخدم. هنا أضيفه إذا كان يريد بطاقة جوجل بلاي أو غيره، أو إنما باي بال. هنا ضيف حساب الباي بال حتى بعد ما تكمل النقاط يوصل لك النقاط على الحساب مالتك. وبعد ما تكمل العدد من النقاط اللي كان مطلوب راح تيجي على المكافأة هاي مثل ما تشوفوها بالأخير، راح تضغط عليها، وهنا راح تختار البطاقة اللي انت تريدها، بطاقة جوجل بلاي، 13000 نقطة، يعني عدد ترى مو هواي. بعد ما تضغط عليها وهنا راح يطلب منك البريد الإلكتروني وبعدها تنطي طلب. مثل ما تشوفون هنا ايش كاتب، المصداقية في التطبيق صادق 1000%، مصداقية تسليمها في 24 ساعة، يعني خلال 24 ساعة البطاقة تكون يمك، ومئة بالمئة تعمل البطاقة. يعني تطبيق صادق 1000%، تطبيق أمريكي وليس عربي، مع احترامي لبقية العرب، البعض منهم ينشر تطبيقات ومجرد بس حتى يستغل الشخص المقابل، إنما تطبيق صادق 1000%. فإن شاء الله اليوم استفدتم من هذا الشرح، ويا رب إن شاء الله عجبكم. وإذا عجبكم الشرح، انطوني لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس الإشعارات، وأيضا لا تنسون التعليق، تعلقوا لي إذا تحبون أن أنزل لكم شرح جديد. I want Don't show love, se dashnin time garant e ke. A din sa jam tu e.